السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ معكم مستر ياسين، وبإذن الله اوضح لكم زي ما وعدت تجارب زمايلي في القصر العيني، اللي هم كانوا عكوا شوية في العربي وفي نفس الوقت وصلوا القصر العيني عادي جدا، مفيش أي مشكلة. في ناس نقصت 16 درجة، في ناس نقصت 15 درجة، وفي ناس نقصت 10 درجات عادي جدا ودخلوا معانا طب. يعني موضوع درجة العربي دوت مش مقياس خالص لأي حاجة، سواء انت حليت وحش أو حليت حلو. لو انت ما شدتش الفترة الجاية هتقع، لو انت شديت الفترة الجاية ربنا يكرمك حتى لو انت حليت وحش في العربي. ولكن قبل ما نبدا برضو حابب اقول لك تجربتي الشخصيه يا مستر، واللي انا قلتها قبل كده. انا يا مستر كنت طالع من الامتحان دوت حاسس ان انا هنقص 8 او 10 درجات في الماده، وجيت اخر السنه لقيت نفسي ناقص 4 درجات. هل دوت باجتهادك يا مستر؟ لا، ده بتوفيق ربنا. طيب انا رجعت اي ماده من المواد اللي احنا حليناها؟ قلت لك الصبح برضو ان انا ما رجعتش اي ماده خالص، باستثناء اخر ماده اظن اللي كانت الاحياء، رجعت سؤال او سؤالين وخلاص، جم قدام بالغصب اساسا. لكن انا كمستر ياسين ما رجعتش اي اسئله خالص. فهنبدا مع بعض باذن الله في التجارب بتاعه زمايلنا في القصر العيني، واللي هم بالمناسبه يعني من الناس المتفوقه جدا جدا، واللي انا اعرفهم شخصيا، واتمنى ان هي تساعدكم باذن الله او تحفزكم الى حد ما، لان الحياه هي فعلا تجارب ملهمه وتبين لك قد ايه ان الموضوع كله بتوفيق ربنا، وان احنا بنعمل اخرنا لحد الاخر او لحد اخر لحظه، والتوفيق كله بايد ربنا، والتوفيق كله بايد ربنا. فلو انت الامتحان اللي فات دوت ما كنتش او ما حليتش احسن حاجه، عادي جدا، المقياس كله ان انا اشد وان انا اجيب اخري لحد اخر الامتحان. يلا بينا نبدا مع بعض باذن الله في التجارب اللي احنا اتفقنا عليها. تجربه زميلتنا اول واحده بتقول انا جايبه 65 من 80. ليله الامتحان ما كنتش لسه مخلصه المنهج اصلا، يعني ليله الامتحان يا دكتور اللي هو اخر يوم قبل اللجنه، ما كانش لسه خلصت المنهج. طيب بتقول بابا قال لي عايزه تاجلي، تمام. يعني باباها قال لها لو انت عاوزه تاجلي تمام، مش عاوزه خلاص برضو، ده حاجه ترجع لك. وده بيدل على قد ايه ان الدعم الاسري او الدعم المعنوي عموما بيكون حاجه مهمه. يعني الموضوع مش توفيقك بس او مش مذاكرتك بس، لا، هو بس بيكون لازم يكون برضو في بيئه بتساعدك. حتى لو ما فيش بيئه بتساعدك، انا قلت لك قبل كده برضو اللي معاه ربنا مش محتاج حد، ولكن البيئه برضو بتساعد. يعني شوف قد ايه ان حد ما خلصش المنهج ولكن دعم اهله ساعده ان هو يوصل. طيب بتقولوا بابا قال لي عايزه تاجلي، تمام، بس فضلت اقرا ولما جيت على الادب كان اتاخر الوقت ولازم انام. يعني ده برضو نطلع منه بدرس مهم جدا، اللي انا قلت لك قبل كده. حتى يا مستر لو انت ما كنتش مخلص كل حاجه لازم تنام، ما ينفعش تروح الامتحان مطبق. وانا نصحتك بالكلام دوت كتير، مره واثنين وثلاثه، وكل امتحان برضو قبل كل ليله امتحان لازم هفضل اعيد لك على الكلام دوت. ما ينفعش يا مستر اروح الامتحان مطبق هنسى كل اللي انا ذاكرته. فدي دكتوره محترمه بتقول لك انا ما كنتش لسه خلصت، ولكن كان لازم انام عشان كان في امتحان. فهي بتقول كان اتاخر الوقت خلاص ولازم انام، ركزت على دروس معينه والحمد لله اللي سبته هو اللي جه. مش عارف لسه بقى هنكمل مع بعض، ولكن التجربه في الاخر خد التجربه ككل. بس مش مهم دخلت الامتحان ما عرفتش احل القراءه والنصوص والبلاغه. يعني شوف بجيب لك تجربه حد كان يعني اللي هو داخل ما حلش، وفي نفس الوقت ربنا كرمه ووصل وحقق اللي هو عاوزه. عشان تعرف بس الموضوع مش بمجهودك ولا بكل، يعني مش بمذاكرتك لوحدها ولا بحلك لوحده، ولكن في عوامل كتير، منها الاسره ومنها توفيق ربنا، منها ان انا اخد بالاسباب زي ان انا انام كويس. الحاجات دي كلها يعني انا بقرا لك التجربه وبطلع لك منها برضو بالدروس المستفاده. فهي بتقول بس مش مهم دخلت الامتحان ما عرفتش احل القراءه والنصوص والبلاغه، سبتهم ورحت رحت حليت النحو. وده اللي انا قلته لك برضو قبل كده، ابدا وانت بتحل بالنحو يا دكتور اول حاجه، لان هو اسهل سؤال ودوت اللي انا عملته شخصيا. طيب ورجعت بقى اخترت على بركه الله. اول ما قالوا سلموا الورق سلمت، ولقيت ان اول واحده اخرج من المدرسه بصراحه. يعني دكتوره زميلتنا ميار سلمت الورقه، كانت اول واحده تسلم الورقه. فبتقول لقيت ان انا اول واحده اخرج من المدرسه، بصراحه كنت اعيط لولا الامهات اللي كانوا واقفين، واحده منهم طبطبت عليا اصلا خلتني ضحكت. يعني الكلام دوت الحقيقه انا كنت ضد موضوع الاهل وان هم يجوا الامتحان والكلام دوت، لان ده بيوتر الطلبه او احنا كاولاد. يعني بحس ان في حاجه مش مظبوطه، ولكن برضو من المميزات ان بيكون في برضو ناس كويسه بيدعموا الطلبه، مش عارف بيقول لهم يعني الحمد لله وكده، واللي زعلان بيطمنوه الكلام ده كله. فدي الحقيقه ميزه برضو عشان ما نبقاش بنبخس الناس حقها، ولكن هو ده اللي حصل. بتقول واحده منهم طبطبت عليا اصلا خلتني ضحكت. يعني واحده طالعه زعلانه خلاص من الامتحان، ده بيوصلك قد ايه ان الدعم المعنوي ودعم الناس ليك والمجتمع عموما، مش اسرتك لوحدها، دعم المجتمع عموما بيساعدك وبيفرق معاك نفسيا ومعنويا.
طيب فرجعت لميت كتب العربي وقلت اللي بعده حصل خير. يعني ايه؟ خلاص هو امتحان اتقفل، ندخل ونركز في اللي بعده. تقريبا الحمد لله انا الوحيده اللي قفلت الالماني ما شاء الله في المدرسه، وباقي الامتحانات كانت كويسه جدا الحمد لله. يعني شوف يا دكتور، دلوقتي حد كان دخل اول امتحان ناقص فيه 15 درجه وداخل من غير اجزاء خالص، او في اجزاء ما كملهاش، وربنا كرمه بمجرد موقف واحد بس، ان اهله دعموه وان الناس دعمته ماشي، وان هو اجتهد وجاب اخره وقال خلاص امتحانه عدى وهدوس في اللي بعده. في واحد لا، هو بيرجع يفكر في الماضي، انا يا دكتور حليت او يا مستر حليت وحش في العربي فمش هجيب الدرجه اللي انا عاوزها في باقي المواد. فدي حاجه كارثه الحقيقه وما ينفعش نعملها. انت امشي زي القطر مكمل في سكتك، حتى لو انت عكيت يا مستر امتحان واثنين وثلاثه، ايوه حتى لو انت عكيت انت ما تعرفش الخير فين، فانت بتكمل للاخر. طيب تعالى نكمل مع بعض. فهي ما شاء الله عليها دكتوره ميار بتقول ان هي قفلت الوحيده اللي قفلت الالماني في المدرسه. وانا فاكر الحقيقه عشان برضو نكون يعني نكون صادقين، لما سالت زمايلي في الالماني في دفعتنا اللي هي 2021، قالوا فعلا الامتحان الالماني دوت كان جاي صعب جدا، كان جاي صعب جدا فعلا وتقيل، لكن امتحان الفرنش بتاعنا كان سهل، لكن الالماني او اللغه الالمانيه كان جاي الحقيقه صعب يعني وحاجه تقفل. فما شاء الله عليها بجد، يعني ان هي عرفت تقفله، وان هي الوحيده فعلا في المدرسه اللي قفلته، وباقي الامتحانات كانت كويسه جدا الحمد لله. طيب العبره بالنهايه فعلا، وعمرها ما كان بالحسابات، يعني انت بتحسب لنفسك ولكن ربنا له حسابات تانية، وده اللي انا قلته. لاني حرفيا قفلت المواد اللي قلت مش هتتقفل ونقصت في المادتين المضمونين. يعني ايه الكلام ده؟ في مواد بقى زي الفيزياء والكيمياء ومش عارف والجيولوجيا الجيولوجيا سهل، في مواد زي الفيزياء والكيمياء والمواد التقيله ديت هو الدكتوره ميار قالت ان هو فعلا المواد دي صعبه، وهي معاها حق فعلا، دي اصعب مواد الحقيقه، دي من اصعب المواد، والاحياء برضو. ولكن المادتين المضمونين نقصت فيهم، على ده طبعا حسب تجربه العربي والاحياء، وباقي المواد ديت اللي هي المواد التانية شبه متقفله او متقفله. طيب تعالى نكمل مع بعض. في النهايه ربنا اللي بيختار، فلازم نحسن الظن لاخر نفس وما نستسلمش ولا نيأس. يعني يا دكتور انت هات اخرك وخلاص، انت هات اخرك. انا جبت لك حد اهوت هي كاتبه بنفسها دكتوره ميار 65 من 80. 65 من 80 يعني يا مستر يعني لو حد عادي او المنتاليتي بتاعته عاديه، او حد بيستسلم بسرعه، كان قال خلاص هرمي الجمل بما حمل، وانا عملت اللي عليا وجربت ومش هحاول تاني ومش هكمل باقي الامتحانات بشكل كويس، او هاجل او اعمل اي حاجه. كان اي حد عادي يعمل كده، لكن ما شاء الله عليها يعني ان هي جابت اخرها، ما استسلمتش لاي امتحان، او ان هو خلاص امتحان وعدى هجيب اخر في اللي جاي. وقالت ان هي نقصت في الاحياء برضو، يعني مع ذلك جابت اخرها في باقي الامتحانات برضو. فده بيدل ان انت لازم تجيب اخرك وتدوس في طريقك لحد ما تكمل لاخر الطريق، حتى لو انت حاسس ان انت عكيت في كل المواد. فشكرا للدكتوره ميار على التجربه ديت، اتمنى باذن الله تفيدكم، ويا ريت برضو اي تجربه تحسوها فادتكم تقولوا يعني تدعوا لصاحبها، يعني اتمنى اي تجربه تحسوا ان هي فادتكم تدعوا لصاحبها برضو دعوه حلوه ان ربنا يوفقه كده. ايه بيقول لكم يونس؟ اكتبوا في التعليقات لو اي حد استفدت منه، اكتبوا يعني ادعوا له دعوه حلوه. طيب التجربه اللي بعد كده، انا ما براجعش الامتحانات فما كنتش عارفه انا عملت ايه، بس الاخر لقيتني نقصت 12 درجه في العربي لوحده ودخلت طب الحمد لله. يعني دي الدكتوره جابت لك من الاخر، انا نقصت 12 درجه في العربي، ما كنتش مراجع اي امتحانات، مش عارفه انا عامله ايه، ولكن نقصت 12 درجه في العربي ومع ذلك دخلت طب الحمد لله ومعانا في القصر العيني والدنيا تمام. فهو العربي مش كل حاجه، انا عاوزك تسمع التجارب كلها للاخر عشان كل تجربه بنطلع منها بدرس معين. فهو الدكتوره بتقول رغم اني كنت مذاكره كويس عادي وناس ذاكروا اقل وجابوا اعلى، بس هو قدر ربنا كده. يعني انا يا دكتور بجيب اخري، انا بجيب اخري وخلاص، واللي ربنا بيكتبه دايما الخير. والاحياء نقصت 7 كمان، غير باقي المواد ال5 فيزياء من هنا على 5 جيو هناك، 5 فيزياء من هنا على 5 جيو هناك. فهو مستر دكتوره بتقول لك ان انا يعني نقصت 12 في العربي، ونقصت 7 في الاحياء، ونقصت 5 فيزياء، ونقصت 5 جيولوجيا، ومع ذلك الحمد لله ربنا كرمنا اهو. يعني ده حد بيقول لك انا كنت داخل ما رجعتش اي امتحان، كنت سايب على ربنا وعملت اخر وخلاص، وربنا كرمني وبقيت معاك. فيعني نطلع من التجربه ديت بحاجه كويسه جدا، انت بتعمل اخرك وبتجيب اخرك وخلاص. وواحده صاحبتي نقصت في الاحياء 15 درجه ودخل الطب برضو سبحان الله، بس كان رافعها باقي المواد. يعني دي التجربه اللي كنت بقول لك عليها قبل كده او حاجه شبهها. اعرف حد شخصيا ناقص 15 درجه في الاحياء ومع ذلك دخل طب.
ده نفس الفكره بالظبط. او واحده زميلتها او واحده صاحبتها نقصت 15 درجه ودخلت طب برضه. فهو ملاش علاقه خالص انت جبت كام في ماده معينه، المهم انت بتجيب اخرك لحد اخر لحظه في الامتحان. صراحه اهم حاجه الواحد ما يرجعش عشان ايه ما ياثرش على الامتحان اللي بعده. ما انت عارف هو عامل بالظبط زي السبحه، واحده او خرزه بتجر خرزه، فانت لو لقيت نفسك متوتر في الاول التوتر هيكمل معاك. فاحنا يا مستر بنحل المشكله دي من الاول، بنقول لك ايه، خلصت امتحان ارميه ورا ظهرك وما تفكرش فيه. بصراحه اهم حاجه الواحد ما يرجعش عشان ما ياثرش على الامتحان اللي بعده. انا لو كنت عرفت درجتي دي كنت هعك في الباقي وهفضل اعيط واقول مستقبلي ضاع وبتاع. فالواحد يفضل عايش في نعيم الجهل احسن. يعني خليك عايش في نعيم الجهل عادي جدا طالما ده بيخدمك او بيخدم مصلحتك في المستقبل او في الامتحانات. مش مهم تفكر في اي حاجه، انا عملت حلو ماشي، عملت وحش ماشي، اكمل للاخر. والناس مستواها مش زي بعض في كل المواد. يعني انت مثلا ممكن يرفعك ماده زي العربي وتقل في ماده زي الاحياء وتلاقي نفسك في طب عادي جدا، ايه المشكله؟ وتلاقي حد العكس، هو زاد في العربي والف الف في العربي وزاد في الاحياء ودخل طب برضه. نفس الكلام طبعا بالنسبه لاخواتنا في علم الرياضه، هتطبق نفس القواعد دي بالظبط. فالناس مستواها مش زي بعض في كل المواد، بتكون ارزاق فعلا. المهم في الاخر ربنا كاتب لنا ايه، او ربنا كاتب لنا الخير ايا كان. الخير فيما اختاره الله. انت بتجيب اخرك وخلاص وبتقول يا رب كرمني فالمهم في الاخر ربنا كاتب لنا ايه، ربنا كاتب لنا مستر الخير. ودايما ندعي يا رب اكتب لي الخير اللي فيه الخير اللي انت شايفه صح. الخير فيما اختاره الله. يعني مش انت اللي بتختار لنفسك، انت بتعمل اخرك وبتقول والله يا ربنا او يا رب انا نفسي في كذا. فلو انت شايف ان دوت الخير ليا او الصح ليا، حطني في المكان دوت. وانت ادعي دايما بكل حاجه انت نفسك فيها. الاحلام يا جماعه مش حكر على حد، احلم بكل حاجه انت عاوزها، ولكن طالما بتعمل اخرك وجايب اخرك عشان توصل المكان دوت، فكل الاحلام مشروعه. فشكرا برضو لزميلتنا، ولكن للاسف الاسم مش مكتوب، وكان مكتوب اظن اي زد، فانا مش عارف الاسم برضو بالظبط. ولكن برضو شكرا لزميلتنا ديت على التجربه الملهمه اللي هي قالتها لنا. التجربه اللي بعد كده: السلام عليكم، كنت ناقصه 16 درجه في العربي. اهوت يا مستر كمان تجربه ناقصه 16 درجه في العربي. يعني انا كنت بقول لك 10، بقول لك 8، بقول لك 12، ومع ذلك في زمايلنا علوا عليا وقال لك احنا ناقصين اهوت 16 درجه في العربي وايه، ومع ذلك معاك في طب والدنيا تمام وزي الفل. وناس على فكره كلهم متفوقين، يعني ما تفكرش اللي بيتكلم ده هو حد قليل، لا معظمهم او كلهم 99% منهم او من الناس اللي بتقول لك على تجربه كويسه هم فعلا ناس متفوقه جدا وناس شاطره في اماكنها. فحليت النحو وما راجعتش عليه، حتى الموضوع كان مقفل معايا خالص، والامتحان اتوزع 30 دقيقة متأخر واتلم بدري. دي برضه يا دكتور التجربة اللي كنت بقولك عليها، او النقطة اللي كنت عاوز اطلع بيها قبل كده. يا مستر انا اخد ورقتي في ميعادي تمام، اسلم الورق في ميعادي، لكن ما خدتش الورق في ميعادي يا مستر، اتأخرت ربع ساعة، اتأخرت تلت ساعة. دوت فعلا كلام اللي حصل معانا في اول دفعة تابلت. دي زميلتنا بتقول الورق اتأخر 30 دقيقة، احنا معانا اتأخر ربع ساعة، وكانوا عاوزين ياخدوا الورق في ميعاده بالظبط. انا مش عارف انتوا تعرفوا الكلام دوت ولا ايه، ولكن الحقيقه حقي مش بسامح فيه. المدرسه اللي كانت بتراقب مش هنساها الحقيقه، لان هي ظلمت كتير مننا. كانت عاوزه تلم الورق بالظبط مع ان هي مسلمانا الورق متاخر. فانا قلت لو سمحت يا مس او يا استاذه مش هينفع الكلام دوت، احنا واخدين الورق متاخر ربع ساعه، فاحنا ناخد ال3 ساعات بتوعنا بالظبط. هي طبعا قالت مش عارف ايه ما ينفعش والكلام دوت، وقعدت تتكلم بطريقه كلها سخريه وتهكم وكده. ولكن لا، انا فضلت مصر على موقفي. الورق هسلمه بعد ما اخد وقت بالظبط. انا بقالي 12 شهر بذاكر، وانت نفس الكلام يا مستر او يا دكتور يعني اللي بتسمعني، انت بقالك 12 شهر بتذاكر. فما تديش مجهودك لحد. هو اللي بتراقب عليك ديت، يعني اسف في كلمه، كلهم طبعا على عيني وعلى ولكن هي هدفها او هي بتفكر في ايه دلوقتي؟ هي بتفكر في الاكل اللي هتعمله لما تروح، مش بتفكر في مصلحتك، او الا من رحم رب طبعا. ولكن كتير برضو هو مش بيفكر في مصلحتك، مش عارف انت تعبت قد ايه، نزلت دروس قد ايه، اهلك تعبوا معاك قد ايه. فلا، انت حقك ما تسامحش فيه، لا تتهاون في حقك. يعني ايه؟ وقتك تاخده كامل. والمراقبين من اول لحظه في الامتحان لاخرها بيتكلموا واتحبسنا جوه اللجنه. دي برضو مشكله كبيره. دايما بقول لزمايلي المدرسين وبنصحهم طبعا لانه معظمهم اكبر مني، يا مستر او يا استاذ يا اللي بتراقب، سيب الطلبه تحل. انت عاوز تتكلم اطلع بره اللجنه، لو مش عاوز تراقب او خلي حد يراقب بدالك، لكن تتكلم وتعطل الطلبه وكده ده الحقيقه حاجه مش مقبوله اطلاقا. واتحبسنا جوه اللجنه، وكل ده بيحاولوا يفتحوا الباب اثناء الامتحان برضو. يعني الحقيقه ربنا معاكم، ربنا معاك يا دكتوره.
بقية الامتحانات قفلتها، يا اما نقصت حاجات بسيطة، مع العلم كنت ناقصة 5 درجات في الاحياء، وده كتير نسبيا يعني سبحان الله. الدكتورة ناقصة 16 في العربي وناقصة 5 في الاحياء، ومع ذلك ربنا كرمها في باقي المواد عادي جدا، مفيش اي مشكلة. فيعني بارك الله فيها. و3 درجات في الانجليش، وهو ما كانش يستاهل بس اللي حصل. انا برضه على فكرة ناقص 3 درجات في الانجليش، فسبحان الله هو فعلا ما كانش يستاهل، ولكن بيكون نصيب زي ما قلنا. وكملت وحليت وراجعت كل اللي قدرت عليه، والحمد لله ربنا وفقني. يمكن انا كنت الاولى على المدرسة، بس اكتر واحدة ناقصة في العربي في المدرسة. يعني شوف سبحان الله، حد ناقص 16 درجة في العربي، حد ناقص 16 درجة في العربي، ومع ذلك ربنا كرمه وطلع الاول على المدرسة. الموضوع سهل جدا، كل اللي فيه بس ان انت بتدعي ربنا وبتجيب اخرك، ومش بتتوتر. بقولك دايما خلي عندك ثقة في النفس. يعني انا قاعد بكلمك اهوت، يعني مش بكلم كتير قدام الكاميرا، ولكن قاعد بكلمك بجيب اخر خلاص. فانت اعمل نفس الموضوع، انت هات اخرك في الحاجة اللي انت اتحطيت فيها في الامر الواقع، وربنا يكرمك. بس مذاكرتي لبقية المواد سندتني الحمد لله، وها نحن هنا. يعني الحياة دي عقلية العظماء، بتقول لك خلاص يعني انا ضايعة في العربي 16 درجة، وفي الاحياء 5 درجات، ومع ذلك لا جبت اخري. الدكتورة جابت اخرها، ما فيش حاجة اسمها بقى خلاص الحلم ضاع، الكلام ده كله ما فيش حاجة اسمها الحلم ضاع. جابت اخرها للاخر، مذاكرتها في باقي المواد سندتها. ما فرقش معاه بقى الظروف. في واحد يقول لك لا اصل اللجنه والمدرسين والكلام ده كله، هو فعلا بيأثروا، ولكن لا، هي جابت اخرها مع ان المدرسين مش بيساعدهم، واخدت الورق متاخر، مع ذلك لا جابت اخرها. فيعني ما شاء الله عليها، هي دي فعلا العقليه اللي بتنجح، ان انت بتجيب اخرك مهما كانت الظروف حواليك، انت بس بتجيب اخرك. فشكرا جزيلا على هذه التجربه العظيمه. دلوقتي جبت لكم اكتر من حد ناقص 15 درجه واكتر، وربنا كرمهم. الموضوع عادي جدا، او مش عادي جدا، هو فعلا موضوع محتاج مجهود ومحتاج طاقه نفسيه، ولكن بجيب لك التجربه اللي قدامك عشان تعرف ان في ناس قبلك عملتها، فانت مش اقل منهم يا مستر، ولازم تجيب اخرك برضو وتعملها. طيب التجربه اللي معانا بعد كده مش دعوه للتساهل بكره وكده، بس يمكن تجربتي تكون مصدر اطمئنان لحد فيكم. انا كنورهان اديت وحش جدا في امتحان العربي. زميلتنا نورهان اديت وحش جدا في امتحان عربي تالتة بسبب التوتر والضغط، ونقط ماشي، وبالفعل نقصت فيه 11 درجة. يعني هي حلت وحش في العربي ونقصت فيه 11 درجة، ولكن كنت ممكن بعد أداء الوحش ده ساعتها أقول أنا كده خلاص الموضوع فلت مني، واسيب المعركة واترك خلاص الدرع والسيف واستسلم. ولكن وفعلا أول ما طلعت من الامتحان كنت مقررة إني مش هكمل امتحانات، لأن كده خلاص. عاوز برضه اطلع من الموضوع ده بعبره يا مستر، ان عادي ان انت يمر عليك اوقات ضعف. يعني يا مستر حتى انا شخصيا كل الناس كده يا جماعه، احنا كلنا بشر. عادي ان انت يمر عليك اوقات تكون صعبه، اوقات تكون مش في احسن حالاتك، اوقات طالع من الامتحان مش مبسوط، حتى لو انت دايما اللي هو توب التوب. عادي ان انت تتضايق برضه اوقات. ولكن السؤال بقى، هل انت كملت في اللي انت بتعمله، او كملت في اللي انت خلاص استسلمت وتركت الدرع والسيف، ولا رجعت فوقت نفسك من تاني وكملت التجربة بتاعتك للآخر، وكملت الامتحانات بتاعتك للآخر بشكل كويس؟ فعادي ان احنا نضعف في اوقات، عادي ان احنا نسقط في اوقات برضو بعد امتحان مثلا متضايق منه كده، ولكن اشد حيلي وافوق نفسي في اسرع وقت. فهو دكتورة نورهان بتقولك كنت ممكن بعد اداء الوحش او اداء الوحش ده ساعتها اقول انا كده خلاص الموضوع فلت مني واسيب المعركة. وفعلا اول ما طلعت من الامتحان كنت مقررة اني مش هكمل امتحانات، لان كده خلاص. بس بعد ما هديت ربنا الهمني الصبر اني اكمل سعي، والحمد لله ربنا كرمني بما تمنيته اكتر. يعني سبحان الله، زميلتنا نورهان كملت سعي الاخر، هدت نفسها، وربنا الهمها الصبر وان هي تكمل في اللي هي بتعمله، وربنا كرمها ووصلت اللي هي عاوزاه. فهو الموضوع خالص ملوش علاقة بقى انا في الاول عملت ايه، المهم بس ان انا اجيب اخر الاخر، والعبرة بالخواتيم. فانت بكرة يا طالب تالتة مش مطلوب منك تقفل، ولا مطلوب منك تحسب انت غلطت كام غلطة، مطلوب منك تسعى لحد اخر دقيقة، وربنا هيكرمكم كلكم بالمناسب وبالخير ليكم وبالتوفيق يا اولاد. وما تتوتروش زي نورهان، يبقى فعلا ما تتوتروش زي اي حد زي او زي غيري. احنا بنجيب اخرنا وخلاص. ولسه قدامي امتحان فيزياء وكيمياء واحياء وجيولوجيا ولغة اولى ولغة تانية، يعني 6 امتحانات اجيب فيهم اخري حوالي 330 درجة اظن. زميلتنا نورهان بتقول ان هي نقصت في العرب 11 درجة، ومع ذلك كملت الاخر وربنا كرمها. فالموضوع ملوش علاقة خالص او اطلاقا باي امتحان، باول امتحان او حتى بتاني امتحان او حتى باخر امتحان. طيب يا دكاترة، التجربة اللي بعد كده
كتير من اللي معانا او الدكتور اللي بعتها بتقول كتير من اللي معانا، دكتورة منا اظن، كتير من اللي معانا في الدفعة ناقصين 12 او 15 درجة حتى في العربي. واصحابي شخصيا كده عن نفسي بجد ما كنتش عارفة انا عملت ايه في العربي. يعني ايه يا دكتور؟ هي واحدة دخلت حلت امتحان طلعت ما شغلتش بالها هي عملت ايه، حلت وحش حلو، المهم ان انا اركز في الامتحان اللي بعد كده. وطلعت كنت بدعي بس ربنا يكبر بخاطري في درجته، ولقيت نقص ولقيتني نقصت 5 درجات. يعني يا دكتور واحد طالع مش عارف هو عمل ايه، هو بس كل اللي عمله ان هو يعني دعا ربنا ان هو يوفقه ويكرمه على حسب المذاكرة بتاعته، ولقيت نفسها ناقصة 5 درجات. يعني بدون اي مجهود خالص وبدون اي حرق اعصاب، انا بركز بس في الامتحان اللي عليه الدور وربنا بيكرمني. وامتحان الاحياء مثلا خرجت منه رجعت لقيت نفسي غلطانه 5 اسئله، والمفروض ان في اسئله في الامتحان كانت بدرجتين، فحسيت ان كده باي باي المجموع يعني. وبرضه دعيت كتير لقيتني نقصت 4 في الاخر. يعني يا مستر ده حد وهو طالع من الامتحان حس ان في اسئله بدرجتين ما قالش بقى خلاص انا غلطت في 5 اسئله فمش هكمل او هستسلم او كده، لا هو يعني هي توقعت نفسها 5 اسئله او دكتوره منها توقعت 5 اسئله، ولكن لما طلعت لقيت نفسها ناقصه 4 درجات بس. والموضوع ده خلاني قصرت في مراجعه الجيولوجيا وكنت قلقانه بسبب تقصيري ده، والحمد لله قفلتها. يعني سبحان الله يا مستر، حتى المواد اللي انا قلقان فيها والمواد اللي انا قصرت فيها بسبب مثلا امتحان حليت فيه بسبب مثلا امتحان حليت فيه مش كويس او بسبب ظروف معينه، ولكن مع ذلك حتى مع تقصيري او حتى لو انا مش مقصر بس الدنيا ضغط عليا وما اديتش احسن حاجه اقدر عليها، ربنا كرمني وقفلت الجيولوجيا. يعني شوف سبحان الله، ممكن تبقى انت مذاكر ماده كويس جدا وتلاقي نفسك واقع فيها، والناحيه التانية ماده انت مش مذاكرها كويس او مش مظبط مراجعتها وتلاقي نفسك ايه ربنا كرمك ورفعك فيها. فهو الموضوع كله زي ما قلنا توفيق ربنا. طيب برضو قبل امتحان الفيزياء بساعة إلا ربع كان في نوعية أسئلة كده في ترانزستور المفروض مشهورة وبتيجي في الامتحانات. قبل ما انزل اروح اللجنة لقيتني مش فاكرة خالص ازاي بتتحل. يعني مسألة الترانزستور بشكل بسيط خالص لازم بيجي فيها أسئلة، او ده كلام الدكتور يعني. ومع ذلك هي قبل الامتحان بساعة ولا حاجة او بساعة إلا ربع حست ان هي مش مجمعة قوي افكار المسائل ديت، ولكن مع ذلك شوف سبحان الله، شوف كرم ربنا. بتقول بقى المفروض مشهورة وبتيجي في الامتحانات. قبل ما انزل اروح اللجنة لقيتني مش فاكرة خالص ازاي بتتحل، وقعدت احاول اقرأ اي حاجة تفكرني بحلها، حسيت ان برضو مش مجمعة خالص ازاي بتتحل، وخلاص المفروض انزل اللجنة. يعني خلاص هي مش مجمعة وخلاص لازم تنزل اللجنة. طيب فقمت قافله الكتاب وقلت ان ربنا عالم مجهودنا طول السنة، وان شاء الله نوع الاسئلة ده مش هيجي في الامتحان بالرغم من انه مشهور. يعني خلاص انت بتسلم امورك لله، حتى لو انت مش مظبط امورك او في بعض الاجزاء مش مظبطها. زي ما قلت لكم يا جماعة، سلموا اموركم لربنا في كل حاجة، حتى لو انت حاسس ان انت مقصر. ايوه يا مستر، حتى لو انا حاسس ان انا مقصر. حلو الكلام. بالرغم من انه مشهور ولو جه هعرف احله او اهبده صح حتى. وبجد الحمد لله كان عندي حسن ظن بالله، وفعلا الاسئله دي ما جاتش وجه سؤالين سهلين قوي عن ترانزستور وبنفس الفكره. يعني يا مستر اللي انا كنت قلقان منه ما جاش، ده كلام زميلتنا دكتوره منه، فانت بس بتجيب اخرك وخلاص. وما كنتش نايمه قبل امتحان الفيزياء غير 3 ساعات، فكنت حاسه اني مش مركزه خالص وانا بحل، وطلعت بقول ان مش عاجبني الامتحان بالرغم ان الاغلبيه بيقولوا عليه كويس، لكن الحمد لله نقصت درجتين فيها. يعني يا مستر نطلع من الموضوع ده بعبره كمان او بنصيحه كمان، ان احنا ما نطبقش لاي امتحان حتى لو احنا مش مذاكرين كويس. وده الكلام اللي انا قلته قبل كده، قلت لك قبل العربي في النصائح الياسينيه قبل الامتحانات يعني، او اللي هي الامتحانات، ان انت ما تروحش اي امتحان مطبق. حتى لو انا يا مستر مش مذاكر كويس، معلش ربنا يكرمك وهتحاول تفتكر في الامتحان. لكن لو انت مذاكر كويس ورايح مطبق هتلاقي نفسك مش عارف تفتكر اللي انت مذاكره. فهو زميلتنا منا عاوزه تقول لك الخلاصه دي يعني. وفي الاخر الحمد لله نقصت درجتين، يعني بالرغم ان انا ما كنتش مركز في الامتحان او ان انا ما كنتش مظبط حاجه معينه، ربنا كرمني في الماده ديت مع اني كنت قلقان منها جدا، ولكن ربنا كرمني فيها. بصراحه المواقف كتير قوي، ولكن كتبت دول على السريع. ويعني اقول لهم ان فعلا اهم حاجه تعمل اللي عليك وتحسن الظن بربنا وتدعي، واكيد اللي هيحصل بعد كده هو الخير حتى لو انت مش شايف كده. يبقى ده رأي الدكتورة منا، وده الكلام اللي انا اؤيده الحقيقة. كلامها مظبوط 100%، مفيش اي كلام غلط. لازم تحسن الظن بربنا، وده اللي كلنا بنقول لك عليه. اللي هيقول لك ان انا جبت كل حاجة بمجهودي وان انا عملت مش عارف ايه وبطلع نار من بقي والكلام دوت، ده بيضحك عليك. لازم انت بتجيب اخرك
وبارك الله الحقيقه في التجربه ديت. يعني ده حد بيقول لك اللي هو حتى لو انت مش عارف تعوم، حتى لو انت بتغرق، بس سلمت امورك لربنا لاخر لحظه، هتلاقي ربنا بيكرمك وبيديك اللي انت عاوزه وبيديك زياده كمان. طيب يا مستر، التجربه اللي بعد كده زميلتنا منى بتقول انا حابه اقول ان نقصت 16 درجه في العربي. الحقيقه انه ديت حاجه انا كنت متوقعها، يعني هي كانت متوقعه ان هي تنقص كتير في العربي، رغم اني ذاكرته وعملت اللي قدرت عليه. يعني برغم ان هي او زميلتنا منى عملت كل حاجه في الماده، ولكن مع ذلك هي خلاص اتوقعت ان هي غلطت كذا غلطه، فهتنقص حوالي 16 درجه، مش عارف 15 كده، برغم ان هي مذاكراه. ولكن مع ذلك ما استسلمتش وكملت الاخر. بتقول عملت اللي قدرت عليه، وفعلا يوم الامتحان سلمت الورقه اول ما سمحوا بالتسليم. يعني خلاص هي كانت زعلت او حست ان هي مش احسن حاجه، اول لما سمحوا بالتسليم راحت هي مسلمه الورقه. وانا مدركه ان كنت عكه الدنيا، لانه كل الامتحانات التجريبيه كنت بنقص فيها نفس الدرجه. اللي كان في ايدي وقتها ان اشتغل على باقي المواد اللي انا كنت اقدر ادمن فيها الاسئله. وفعلا في البايو والفيزيكس اللي هو الاحياء والفيزياء يعني ما نقصتش غير درجتين، رغم انه الامتحان كان صعب وانا ما كنتش متاكده من اجاباتي، بس ربنا في النهايه اداني المجموع اللي قدرت ادخل به الكليه. يعني يا مستر زميلتنا منا نقصت 16 درجه في العربي، ومع ذلك جابت اخرها لحد الاخر، سواء فيزياء سواء احياء، اللي هما بالفعل كانوا امتحانين صعبين، كل كلامها مظبوط. كانوا امتحانين صعبين برضو، ولكن جابت اخرها للاخر وربنا كرمها. ولكن برضو عاوزين نطلع بموعظه او مش موعظه او نصيحه برضو اظن الدكتوره منا عاوزه تقولها، ان انت يا مستر حتى لو انت حسيت بيأس، او حتى لو انت حسيت ان الدنيا واقعه منك، ما تستسلمش للاخر. يعني انت واحد حليت وحش مثلا، مش مهم تسلم في الاول، اقعد وهات اخرك لاخر الامتحان. اقعد وهات اخرك لاخر الامتحان، واحل اللي تقدر عليه وبعد كده سلم، ولكن المهم تكون جبت اخرك. لكن ما تستسلمش، حتى لو انت حاسس ان انت برضو مش مظبط الدنيا او كده، هات اخرك وخلاص. وده فعلا اللي الدكتوره منى عملته، ان هي جابت اخرها في الفيزياء وفي الاحياء، وما نقصتش فيها غير درجتين، فانت هات اخرك وخلاص. وبتقول بعد كده اهم حاجه انه نستمر في السعي للاخر، ونسيب النتيجه والدرجه او المجموع على ربنا. يمكن يفرق مع حد او يمكن تفرق مع حد. هو فعلا فرق مع حد. اظن كل التجارب دي هتفرق مع الناس دي كلها. كل اللي بيسمعنا اظن ان هو باذن الله يستفيد من الكلام دوت. فشكرا برضو لزميلتنا دكتوره منا. واخر حاجه احب اشكر زمايلنا اللي هم ما تاخروش فعلا علينا، مجرد ما قلت يلا يا دكاتره عاوزين نفيد الناس، قالوا اوكي. خلال نص ساعه وساعه كان كله بعت لي التجربه بتاعته، فبجد شكرا جزيلا لهم. وعاوزكم تدعوا لهم دعوه حلوه في الكومنتات. تجربة زميلنا دكتور عمرو بيقول كنت حاسس ان انا هنقص او اني هنقص 5 ونقصت 4. يعني ما شاء الله يا دكتور عمرو. هو عاوز يقول لك، يعني هو بيهزر بس عاوز يقول لك ان انت حتى لو حاسس ان انت هتنقص درجة معينة ربنا يكرمك وهتجيب اعلى من الدرجة دي. طيب تجربة زميلنا دكتور محمود حمدي بيقول انا كنت طالع مش متأكد من ولا سؤال في العربي، طالع مش متأكد برضه اهوت، ونقص 16 درجة في العربي لوحده، ودخلت طب. يعني يا مستر جبت لك لحد حالا 1 2 3 حوالي 3 4 نقصوا 16 درجة أو 15 درجة في العربي. هل ده كان عائق بالنسبة لهم؟ لا. يبقى يا دكاترة عشان ما نطولش في الموضوع دوت، أنا حاسس بيك وعارف إن أنت متضايق، وعارف إن أنت بيجيب لك أسئلة رخمة، وإن في امتحان ممكن تكون أنت مذاكر فيه كويس وجايب آخرك، ومع ذلك تلاقي نفسك الدنيا واقعة منك، أو إن أنت غير موفق. كل دي طبيعي، حاجات إحنا بنحس بيها كلنا، حتى لو إحنا أجمد ناس. أيوة حتى لو إحنا أجمد ناس لازم بنحس بالأحاسيس ديت. ولكن يعني بقول لك انا حاسس بيك، بس كمل الاخر. يعني خلاص هانت يا مستر، زي ما قلت لك خلي عندك ثقه في نفسك وفي مذاكرتك. عادي لو انا وقعت في امتحان، خلي عندك ثقه في ربنا، الخير فيما اختاره الله. وهات اخرك وخلاص وكمل باقي الامتحانات، وانا برضو هكون معاكم باذن الله في كل المواد. ولو عرفت اجمع لك تجارب زمايلنا في باقي المواد برضو باذن الله هنجمعها. واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.